خبطت عليا جارتي العروسه قالت لي يا ام ريانه الحقيني اللسان ده عندي في الفريزر من العيد وجوزي قال لي اعمليه بس انا ما بعرفش. قلت لها اه يا حبيبتي وماله عينيا ليكي انت كلتيه قبل كده؟ قالت لي اه ماما كانت بتعمله لنا طاجن زمان. قلت لها بس كده عينيا. بيني وبينكم صعبت عليا، ده انا بعت لها معاه طبق بتنجان مخلل كمان. ما كلنا كنا كده ما بنعرفش نعمل حاجه، بس الاهم انك تعرفي وتتعلمي الطريقه الصحيحه. يلا سمي الله وصلي على رسول الله. شجعني باجمل لايك وشارك الفيديو لو عجبك مع اصحابك وعلى صفحتك، عشان اللسان ما بيتعملش غير كده. انا من الناس اللي لازم اقشره قبل ما ادخله في التسويه، انا غير كل الطرق. اول حاجه صدمت اللسان في حله كده من الناحيتين، وبعدين حطيت الميه المغليه عليه، نزلت ببصلايه صغيره مبشوره، فلفل اسود وورق لورا، وغطيت عليه. دي مش الشوربه اللي هيستوي فيها اللسان، لا دي الميه بس اللي هخليه يغلي فيها قد كده 20 30 دقيقه بالكتير، لغايه كده ما احط السكينه في اللسان واحس ان القشره ابتدت تطلع. في ناس بتكمل تسويه اللسان بالقشره وده غلط جدا، لازم تشيليها وبعدين تعملي له شوربه جديده لو هتسلقيه. بصي بقى لقيته لسه فغطيت عليه تاني. شايفين الشوربه اثرت قد ايه؟ طلعته بقى لما لقيت القشره خلاص بقت طريه ودابت معايا، يعني تقريبا كده بعد 30 دقيقه. سبته بس يهدى شويه عشان اعرف اقشره، والسكينه ساعداني جدا. انا طبعا لبست جوانتي بس الصراحه الموضوع مش عايز جوانتي خالص. يعني بالايد هيبقى اسهل بكتير. بصي اللسان اطرى واجمل حته تاكليها بجد خطيره، خاصه لو اتعمل كده بدون اي زفاره بنفس الطريقه دي. بصوا انا بشيل كده القشره بتتشال معايا سهل. طب يا مريان احنا مش عايزين نعمله طاجن، هقول لك قشريه كده، اديله صدمه الاول في الميه زي ما اتفقنا، بعدين هنطلعه نقشره ونكمل تسويته في ميه جديده بمنكهات جديده، بعدين نطلعه بقى نعمله حلقات ونشوحه مع التوم والروزماري محمر كده بيبقى لذيذ برضو. دول اجمل طريقتين للسان. شايفين القشره سهله ازاي؟ مجرد بس 30 دقيقه في الصدمه الاولانيه وهتاخدي احلى طريقه للسان. اللسان بقى هبتدي اقطعه شرايح كده، نعمله طاجن للعروسه بالف هنا وشفا. طبعا لسه اللحم بتاعه احمر لانه ما خدش كل التسويه. قطعه بس كده حلقات رفيعه، وتعالي بقى نشوف اجمل طاجن بيتعمل ازاي. يعني افخم المطاعم ما بيعملش التكات دي، وتحدي. ابتديت كده اجيب طماطمتين بدون قشر قطعتهم مع التوم والفلفل، معلقه سمنه بلدي محترمه، ونزلت كده ببصلايه صغيره مقطعه اديتها تشويحه. اول ما تبتدي تحمر فاتح كده هنزل بمعلقه من التوم المفروم. نزلت بالتوم هنزل على طول بشرايح اللسان. احنا هنكمل بقى تسويته في الطاجن. هنزل بقى بنص البصله المبشوره تاني، نص البصله محمره ونصها نيه، بيدي للطاجن طعم تحفه. حتى اللحمه التكه دي بتفرق قوي فيها. نزلت بقى بفلفل مقطع حامي على بارد، التوابل توم باودر بصل باودر، حطيت فلفل اسود كمون وكزبره، ومعلقه من توابل اللحمه، يعني التوابل البلدي بتاعتنا. هحط بقى شرايح الطماطم بس اهم حاجه بدون قشر عشان ما تبقاش شكلها وحش في الطاجن، واحدتين كده بس من الورق اللورا. وكان جنبي بقى شوربه لحمه فابتديت انزل بيها. شوربه اللحمه دي كان فيها طماطم فكانت محمره كده. تقدري على فكره تحطي نص كوبايه عصير طماطم برضو هتدي لون للطاجن، بس الشوربه انا اكتفيت بيها لانها كان فيها ايه طماطم. طبعا ظبطت الملح، وعلى طول هجيب بقى الطاجن وانزل كل محتويات خلطه اللسان وادخله بقى الفرن على اعلى درجه حراره. بسيبه على سقط الفرن من تحت لغايه اما ينشف وياخد اللون ده. عايزه اقول لك الست ما كانتش مصدقه جمال الطاجن وقالت لي لا ده احلى من بتاع ماما. حبيبه قلبي الف هنا وشفا، واديكي عرفتي الطريقه وعلى طول اعمليها. اهم حاجه ان انا عملت وجوزي في الشغل عشان ما يجيش يقول لي انا عايزه انا كمان. حبايب قلبي، متابعتكم شرف ليا. كان معاكي شيماء محمد، والسلام عليكم.